صوفيا بلمان رأس الفتنة الجزائرية اليوم تمنع من دخول المغرب، الفيزا ديالها ما تقبلاتش. واخبار اخرى تقول كذلك بان هناك مجموعة من المؤثرين من جنوب الصحراء، افريقيا جنوب الصحراء، كذلك تم رفض الفيزا ديال الدخول ديالهم الى المملكة المغربية بعد ما قالوا كلام ماشي هو هذاك عن البلاد ديالنا. اول حاجة كنشكر القنصليه المغربية حيت رفضوا لهذه الفيزا. هذه بالضبط ما خصها تمنع من جميع الدول الافريقية اللي غادي تنظم فيها كاس افريقيا. علاش؟ حيت هذه عندها غرض واحد، ما كتجيش باش تشجع، كتجي باش تنوض الفتنة. وتحية للقنصليه المغربية، وهذه النقطة تحسب لهم. اي جزائري مرحبا به الا هذه. عرفتي علاش؟ حيت دابا الاخوان كما كتعرفوا مسابقة ديال كاس افريقيا لكرة القدم هي مسابقة رياضية، والرياضة اخلاق، الرياضة راه ماشي فتنة. هذه الا كنتو عاقلين شنو دارت في la CAN ديال كوت ديفوار، ودغيا تعاملوا مع السلطات ديال كوت ديفوار ورحلوها. علاش؟ حيت هذه الغرض ديالها هو كتنوض العافية وكتنوض الفتنة وكتمشي في حالاتها. هي ما كتجيش على قبل التشجيع ولا على قبل تشجع بلادها والو. هذه باين هاد اللقطة ديال الاخوان والله الا اكثر حاجة فرحات. واي واحد ترفضات ليه الفيزا من الجزائر عرفوا انه راه ما ترفضات ليه هكاك، ترفضات ليه حيت هذاك جاي يدير الفتنة ما جايش يشجع. وتحية للشعب الجزائري الشقيق ومرحبا بكم في بلدكم الثاني، والسلام عليكم.